بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، خبركم أحوات خبركنا حات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مناسك الحج والعمرة مبل شاد شي كفالكن قتلنا مبل 24 24 زبل نتبي مالتي بزعباناي فضائل الحج نازلنا حج عمران كنديناي تقم خمس اللوز قلت لنا نتبتات مالتي تطو زبلنايو بزعبا حدا سب وي حجاجي وي عمره زقبر اب رمي الجمرات بشوعت امني انا اشتي امني مالتيو كاب كمزي كاب عتر عبي زبله مالتيو معبايو تحسا عفتي تفلالينا الشيطان نسيدنا ابراهيم زوسوسلو تفلالي بوتان اشتين ماخلاين عبين زخونه بوتا او خيدو دربين كله خنديناي زنبنهاتو كمز غفر له رب العالمين كمز دمسلو ولا حتى كافتي عبيت زنبتات موبقات زبها الموبقات مالت مهلكات زطفئك زنبتات عبيت زنبتات زلو كومو حيزو تمص خمان رب العالمين يغفر له مالتي انت يزرئنا زخاني كل نغبرو عبادات كل نغبرو رب العالمين غبرو زبلنا الله سبحانه وتعالى خندينا يطقمي كم زلوون عنا زنبنا خمزك على لنا مخنياتو كل جزء زنبنياتات سلزخنا معصية سلنجبر مدفعتي سبات سلزخنا دك سبات سلزخنا رب العالمين كقدمي حدث مويتو ناب قبري قدمي مقتاو بزتخاله متن بزح زنبي اقاليلو خيد سلزلو رب العالمين استعزاز عزيز ومالتيو نابنت كم صوم صلاة قرآن مقرأ دعاء مقبار ذكر مبزح إذا كله مقالليني الله سبحانه وتعالى نتي ذنبنا الله سبحانه وتعالى دليلنا مالتيو قال أي كات طبعا رب العالمين مفتاون مجزاء وكاتو خونه لكن تزبزح نعنا تقمي رب العالمين غيرو النمبر نحنا نربي تجزئنا يو أي تجزأنا يو نربي زوجدلو لنا جرز ملألو نجرز قدلو نجر يلن مالتيو لكن نحنا إنا سبت تقمي ولذلك ازي نغبرو اب تفالالي مواقف اب حج اب عمره مالتيو كمتي رسول صلى الله عليه وسلم زغبرو كمتي رسول صلى الله عليه وسلم زعززنا ذو كله مكفرات للذنوب مالتيو سلازيس اب تي رمي الجمرات خغبرن كله اولا يزاخر صلايو قند الشيطان مخانو كل غيزه كم زوسوسو مسؤخ اني الله سبحانه وتعالى مغفرة كفاره نذنب غيرلو مالتيو مبل 24 نطبخة الحاج يعطى بكل شعر حلقها حسنة. طبعا افتي وديو خودن كله خا يحلل تحليل يقبر مالتي سخاني نورمال كدانو يخدن ጨጉሩ يقرص قدم تحليل مغوارو ጨጉሩ زلاصلو زقرص كالو نغوال نستيت خا خفت كل ጨጉራ حكاب كند صابعت زخون وي فرق صابعت زخون تقرص مالتها إذا أنت أجر له مالتي تمحى عنه بها خطيئة وله بكل شعر نور يوم القيامة وما ينحره من الهدي مدخر له عند الله لحديث ابن عمر وفيه وأما نحرك فمدخور لك عند ربك وأما حلاقك رأسك فلك بكل شعرة حلقتها حسنة وتمحي عنك بها خطيئة. وفي حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه وأما حلقك رأسك فإنه ليس من شعرة تقع في الأرض إلا كانت لك نور يوم القيامة. سبحان الله، زي كرم من الله سبحانه وتعالى حتى تجعور زقرص أشعو مالتيو وديو ناي تحلل ملكة جعور قرص كله بكل جعوري حنتي بحنتي كبلي جعور خوردن كله سي كندي أحزاز الله تجعور نبعلا كلاس يوم كله خاب بكل بتا كل حنتي جعورسي رب العالمين يوم القيامة نوري قبرله برهاني قبرله مالتي بزي جعور زقرصه نتاقوان استيتي ولا ندود تبعتاي مالتي نتاقوان استيتي جن جعور أخذ قرصه بملؤه ويكتلاس يودا عفوا قديت هاي بالله ود تبعتاي جن كلاس يخيليو كقرص كحتصر خيلي مالتي جعوري حتصر ويكا جعوري قرص مالتي وأما نحرق أني تزحردو مالتي مسودئه كحردن كله بقيع خا وي بتي كمتي عينت نهاتو حج عمران زغورو حردن كله نسخه الله سبحانه وتعالى بؤو حسنات
يقبروا له مالتيو يدخر له يعني يوم القيامة يقمط له مالتي كمزي حبوء نجر رب زقمط ألك أجري يقمط ألك وأما نحرك فمدخور لك عند ربك ربي حبيبي يقمط ألك يعني يدخر لك الدخار مالتين أبنتك حدا سب كمزي أبانكي سيف زقبر من الباتنا حدا جزي حدا متأزد ليني له وي زخون نجر بلانا اللي وخينو الدخار يقبري إك مالتيو زخ رب العالمين بخومو ملكع غيرو يقمط ألك اتي جوغر ملص اي وي مقراص كاني خندي اجر له مالتي مبل 25 نطبي اذا لبى الملبي في الحج او كبر بشر بالجنه وفضل رفع الصوت بالتلبيه لحديث ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ما اهل مؤهل ولا كبر مكبر الا بشر قيل يا رسول الله بالجنه قال نعم إذا حجي لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك يلو عويلو كتصوع خيد كل ماتيو تهليل و يعني نتربي تلبية مالتي حدا سب تصويعك كتملسلو خلخا مالتيو إذا ربي حج نعو حج جناب زبوتا زيلو كتصوعهم كله زوم حجاج وعمره زقبرو ماتيوم لبيهم مالتيوم أخبيرهم عدما أخبيرهم ناي ربي زبولهم أخبيرهم سلزمت زلو حجي بكله يعني تكبيرا زقبرو أو كبرا أبنت إذا لبى الملبي في الحج أو كبر الله أكبر تيلو ويدما لبيك اللهم لبيك تيلو رب العالمين تاي بشرو الجنة إذ بشرو بشرة بالجنة يعني سبحان الله حتما كم حديثنا عن الرسول صلى الله عليه وسلم زبولو أبو هريرة مزقبو انتايلو ما أهل مؤهل ولا كبر مكبر إلا بشرة كم زيلو تتقوم سبالي قيل يا رسول الله بالجنة إلى صحابة قال نعم يلوسي لبيك اللهم لبيك زبالي ويدما الله أكبر زبالسي أب حجنا بعمران رب العالمين يبشروا إلو بمنتهي يبشروا بجنة دي إلى صحابة مالتهم ويلوا قيل يا رسول الله بالجنة قال نعم وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي الأعمال أفضل قال العج والثج ولفظ الترمذي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي الحج أفضل قال العج والثج حجي تحاتيتو مالتي العج مالت رفع الصوت بالتلبية مالتي الثج دم سيلان دم الهدايا والأضاحي حجي اتي عج مالت لبيك اللهم لبيك عاول خزارب كله مالت رفع الصوت الثج دم سيلان اتي الدم زحردو زفسس مالتي حجي انتايلو مالتيو ابو بكر الصديق مسحاتو الرسول صلى الله عليه وسلم اينا يتزبلص حج مسبلو العج والثجلو ولفظ الترمذي ان الرسول صلى الله عليه وسلم سئل اي الحج افضل اينا يتزبلص حج مسيلو مستحاتته رسول الله صلى الله عليه وسلم انتايلو العج والثج الى مالتيو 26 مبل 26 الحج يقع معظمه في افضل ايام الدنيا حجي حج زوعلو معلت خاني اتزبلت معلتات ناي الدنيا قالو زبلت معلت خبها كله ايام الحج مالتي 10 ذي الحجه اذا 10 ذي الحجه اذا انت زبلت ناي بالدنيا معلتاتين رب العالمين كله نجر يمرص يمش بوتا يمرص دق سبات يمرص اسمات يمرص ጊዜ ይመርጽ እዚ ኩሉ ተፋላለየ ረብ العالمين ዝመረጾ ነገራት አለ ማለት እዩ ካብ አንቢያታት ኩሎም ከማን ሓደ ስፔሻል ይመርጽ ካብ ሰሓባ ከምኡ ካብ ተፋላለየ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ዝመርጾ ነገር አለ ማለት እዩ ወሊዛሊክ እዚ ናይ ዱንያ መዓልትታት ከ ዘሎ ብሙሉኡሃ ረብ العالمين ዝፈትዎን ከ ቀንዲ 10 መዓልቲ ካብ ወርሒ ذوالحجة ማለት እዩ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال انتهيلو أفضل أيام الدنيا أيام العشر يعني 10 ذي الحجة قيل ولا مثلهن في سبيل الله قال ولا مثلهن في سبيل الله إلا رجل عفر وجهه في التراب وذكر عرفة فقال يوم مباهات ينزل الله تبارك وتعالى إلى سماء الدنيا فيقول عبادي شعثا غبرا ضاحين جاءوا من كل فج عميق ويستعيذون من عذابي ولم يروا يوما أكثر عتيقة وعتيقة من النار هذا لفظ البزار ولفظ أبي يعلى ما من أيام أفضل عند الله من 10 ذي الحجة فقال رجل يا رسول الله هي أفضل أم عدتهن جهادا في سبيل الله فقال هي أفضل من عدتهن جهادا في سبيل الله
إلا عفيرا يعفر وجهه في التراب وما من يوم أفضل عند الله من يوم عرفة ينزل الله إلى السماء الدنيا فيباهي بأهل الأرض أهل السماء فيقول انظروا عبادي شعثا غبرا ضاحين جاءوا من كل فج عميق لم يروا رحمتي ولم يروا عذابي فلم أرى يوما أكثر عتيقا من النار من يوم عرفة. وعشر ذو الحجة فضلها عظيم بينه الله تعالى في كتابه وبينه رسول الله صلى الله عليه وسلم في سنته ومن ذلك الفضائل الآتية. حجي إزي حجز وعللو معلت دما أفتن بست زخونا مروصاتن بلوصاتن زخونا معلتتات 10 ذو الحجة زبهلا مالتين إزي أنك أني طبعا كاب قرآن كاب سنة إنا إذن معلت زي أنفتواتكم مخانو فليتنا مالتيو أفضل أيام الدنيا أيام العشر إلو رسول الله عليه وسلم السنكا يعني 10 ذو الحجة. إذن كاب حدث قاب 10 ذو الحجة مالتي قيل ولا مثلهن في سبيل الله يعني حدث حتى ولا جهاد في سبيل الله ويصيو خماني أبزؤوان زي أنزبلت عمالتين ولا مثلهن في سبيل الله إلا رجل عفر وجهه في التراب يعني من البات حدث كاب زؤوان زي جهاد كيدوس ገንዘቡ ገዲፉ ቤተሰቡ ገዲፉ ንብረቱ ሸይጡ جهاد كيدو مويتو في سبيل الله مويتو تخوينن بري كاو زبلص كاب 10 ذي الحجة معلتي زبلص ነገር የለን ማለት እዩ حتى مس جهاد كنوادادر خلنا إلا إذا خمس عينت سب زغبره እሱ زبلص خون ማለት እዩ ምክንያቱ እዚ معلت እዚ ايام እዚ مبارك كله خوينو بحلفه خاني يوم عرفه دما الله سبحانه وتعالى خمت زغلصنا يبز حلفه ناب سماي الدنيا وريدو زخور علو نتم ملائكه زبلهم نعو رأيهم مصيوم زلو جاءوا من كل فج عميق كاب كل بوتا مصيوم يستعيذون من عذابي كاب عذابناتي ادحننا يبللو اي رأيون دما يعني ولم يروا يوما اكثر عتيقا وعتقه من النار كاب زمعلت زدما زبلص معلتي سب نصا زخونلو كاب جهنم يلن يعني بالطعم بزح سب كاب جهنم وصيو مالتي ابز معلتي زبز عرفه زي مالتي ابي يعلى زغلصو خاني ما من ايام افضل عند الله من 10 ذو الحجه زين 10 ذو الحجه زبلص مالتها فقال رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم يلو حدا سب اي مالتي هي افضل ام عدتهن جهاد في سبيل الله كاب جهاد في سبيل الله كمان زبلص يا رسول الله يلو هي افضل كاب جهاد في سبيل الله كمان زبلص الا عفيرا يعفر وجهه في التراب يعني إذا بهلا زخا عفيرا يعفر وجهه يعني العفر ظاهر التراب ويسكن أي أعفار وعفرة في التراب يعفره وعفره فالعفر وتعفر يعني مروقه فيه أو دسه وضرب به الأرض كاعتفر يعني إذا ترجمه مالتي زخاني يعني أب مريت أتيو مالتي إذا سبزي كنت حركوينيو اتي نهاتو زبلص زخون مالتيو إلا رجل خلاص كيدون جهاد في سبيل الله كل نبرتون نفسون هيوتون لأنه كاب جهاد زبلص يلنا بسلمنا هيوت كروح كان ربخت بخلخا لكن إذن معلت زي انكا بتعم بلوصات معلت خوينن حتى خاب جهاد زبلص خوينو إلا سبيشالي جهاد كيدو ناي بحق في سبيل الله مو زموت سبت زي كوينو مالتيو وما من يوم أفضل عند الله من يوم عرفة كاب حنت معلت عرفة معلت نبعلا نسان نبعلا عباء أبعين رب مالتيو ينزل الله إلى السماء الدنيا يوردنا في سماينا مريت فيباهي بأهل الأرض بزمنا مريت هزبو زخلقهم نتم ملائكة يخرع لهم يبلهم رأيهم انظروا عبادي رأيهم مني شعاثا غبرا ضاحين متيوم سيرة ساحات كدانهم رسيحهم دخيمهم قلي مسلو حمد شقرهم بجرجريلو ضاحين يعني اندحردو يعني نتربز بلوم من داقبر جاءوا من كل فج عميق يعني عبيت هدحيا غيرومون مليسهم كأني تربز بلوم تأزازون انداقبرو كاب كل مريت عالم مالتي فج عميق اب كل ألوز بهالبوتا كاب كل لم يروا رحمتي ناتي رحمة رأيون ولم يروا عذابي عذاب ناتي رأيون فلم أرى يوما أكثر عتيقا من النار من يوم عرفة رب العالمين كمان يلو كاب كم يوم عرفة سبت غفر له كاب جهنم زوج له سب يلن مالتيو حجي كل 10 الأواخر بحلف خام بدماء يوم عرفة مالتيو و10 ذو الحجة فضلها عظيم يبينه الله تعالى في كتابه
نحنا خمي قرنا إنا إزي عسرت ذو الحجة زبلت معلتات كم زخون فريقنا بقرآن بسنة مالتيو الله سبحانه وتعالى أب قرآن مالتيو أب سورة الفجر آية حادة قلت والفجر وليال عشر لنمات وهي 10 ذو الحجة كما قال ابن عباس ابن الزبير ومجاهد وابن كثير وابن القيم وغير واحد من السلف والخلف كلاتهم زم عبيت علماء تذكروا اسماتهم مالتهم نايك أدم زنبورون نحج زلون انتايلهم والفجر وليال 10 مالت إذن عسرت معلتي أبزل الحجة زلوا مالتين زي بقرآن تذكروا الفضل الثاني وهي الأيام التي يكون العمل فيها أفضل من الجهاد في سبيل الله تعالى لحديث ابن عباس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام 10 قالوا يا رسول الله ولا جهاد في سبيل الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء كم تزنقلصنا يا مالتيو رسول صلى الله عليه وسلم من تايلو إذا تزبلت معلتي نربي مالتيو إذا عسرت معلتي ما من أيام العمل الصالح فيه أحب إلى الله أبزن عسرت معلتسي كل عمل صالح زخونة بالتعم رب زفته مالتي كل خيري يعني خنت انقاق الله وسب أبزن عسرت معلتي بجكة صبق صراحة ما قصرح 5 يقولوا مالتي لك 15 الأواخر برمضان لنا رمضان بملء خير خوينه لكن 10 الأواخر رب العالمين عدله بنا مالتي كن دي سب أو عتق يقبر يعني إذا أنا إيه كاب جهاد في سبيل الله رب العالمين زبلت معلتي إزي أنجروان مالتي زين عسرت معلتي ابن عباس زقلوس أو حديث مالتي ويلو ما من أيام مسبلة مالتي دحري قالوا إلهم حتيتهم يا رسول الله ولا جهاد في سبيل الله سب أبزقوان زسي يعني جهاد زوات أخي ترفس كأو زبلت أخاب جهاد زبلت إلو مالت حتيتهم ولا خب جهاد زبلت إلهم حتيتهم مالتي ولا خب جهاد زبلت إلو إلا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله حتى خب جهاد زبلت إلو إلا بشرط كونديشن إلا حدا سبقن بنفسه بعلو وطيو مس جنزبو جهاد له في سبيل الله له أي تملسن مويتو مالتيو يعني شهيد كوينو بحتصيرو مالتيو إذا ترأيو نهاتو زبلت أسرح مبر كاله كل نجر أبزن 10 معلت زقبرة سرحت صدقة ديو صوم ديو ذكر ديو دعاء ديو قرآن ديو صلة الأرحام ديو كله خير استباح لسرح مالتيو رب العالمين بتعمل زفتو جزء حما أستجبرك أبزقوان زخاني رب زصل له مالتيو مخنياتو لك خمت خير سرح رب زفتو عصف زقبرو أبزقوان زي مالتي رب العالمين وكذلك حما أنت غيرو بزقوان زي أخا أبزن أفضل الأيام يعني سبسين أبنت كمين مو مثالخنا قربنا أبنت نزو أبسرح خايخون أبزخون بوتا عدل كبكا خلو أبزين معلت زي أنكم زي أسرح تساليت كاين كلت نايك ناي حدا دوموز زي كون ناي كلت ناي سلست دوموز كتوها بيخا كم زي 5 تغير كاجن كم زي تتقامن خبلكا خلو تسبسقوا لي حلفان أي حلفاننيو بتخ لمت أم بتعم خصعر مالتيو نمنتاي ناي كلت دوموز ناي سلست دوموز متى نابنت أبقيح معلت الصرحو معلت قالو ناي ليت الصرحو سبات ويدما أب دحري توسن ساعات اوفر تايمز بحال تسرح خلها نمنتاي وقتي حتى بناي الدنيا سيستم كي ترفع عصفي قبرو الكامالتيو يعني أبنت قيح معلت عيد معلتي كل سبب جزء عارف ندا عرفه ندا انجوي ندا جبره خلو وين دا تمتع خلو مس بيتسبو انت شمو كال سب افتي سرح اب هوسبيتال ديو دكتور ديو قال كل سب اب جزء كفيلو دسيلو ندا غيزين دحلفه مالتي نسو ግን ቤተሰቡ ገዲፉ ደቁ ገዲፉ ይሰርሕ زياده مالتي بتي زياده يخفلሉ በቲ ኸአኒ ንምንታዩ ምክንያቱ عصف زرخبلو غيزه ስለዝኾነ مالتي دموز ስለዝرخبلو مالتي ولذلك حج خا رب العالمين كل معلتات ربي فوتو امو كل ذكر زغبرنا يوم قبل امو ابزن 10 معلت خاني سبيشال ينعي ربي لنا فنحنا متينا ابزن سبيشال 10 معلت حماق صراحه نسرح خلنا بطاعم عاوي خساره مالتي مخنياتو يمكن عمت ملء زي سرحنا يو سرح ابزن 10 معلت سرح تسريحناين رب العالمين ناي عمت ملء قعودنا يخئل نحنا اين فلطنا اين يسرحيو اين اجريو رب العالمين مقبل زغبرنا اين فلطن نحنا كل غزي نيه اخلصنا نغبر لكن دق سبات غدولو سلازخنا بزح سرحاوتنا كفرس يخئليو مقبل زي كون خون يخئليو
بتي تقصيرنا هنا بتي ذنوبنا هنا صبق جرنا ندهلنا ما يسنا قال جرنا هنا فرصة نخلينا ولذلك أبزي معلتي تاتزي فلو زخنا معلتات كنت قاملو كاب نفسي جميرة نخلو سبي الزخاخر مالتيو مخنياتو ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين سلزبلنا ربي كلها تنخن الزخاخر لنا نخالق سبون كنذكر لنا حماق زحاسب تسمعناون اتق الله أبطبق معلتكو أخاز اللخا أبطبق معلتي إخزل لخوكو أبزن أوان زي أنكو خمزن حسب يبلنان أبزن أوان عسرت معلتي زي أنكو على الأقل كنحمي يبلنان سب كنزلم يبلنان كمزخن قبر يبلنان إلنا نحد حدنا كنزخاخر يقبأنا لأنه نحنا كلها تنادك سبات رسعتي إنا شيطان مسانا له ملؤ معلتي مع سياخن قبرنا نوعل مالتيو إزي تزبلت حتى خاب جهاد كيدو في سبيل الله زواجا إلا شهيد زخونة مالتيو والفضل الثالث إزي تسالسي فضل خانا يتي فضل ناي حج يقولت عندي نيرو جن أمونغو خا إذا ناي عسرت معلتي فضل تقمي يزقل زول حج سالسي فضل خا وهي أيام عظيمة عند الله والأعمال فيها أحب إليه فيها لحديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد زخاني الرسول عليه وسلم برضو زي حديث زي ابن عمر رضي الله عنهم جميعا زقلت أزلو زمزقوا مالتيو إذا سيت زبلت أيام الدنيا عند الله رب زفوتوسي زين عسرت أيام العشر مالتين أبزقوان زخاني تهليل قبرو الله يعني دعاء مقبار مالتي الله أكبر تكبير قبرو يعني هللوا يعني اللهم اغفر لنا اللهم ارحمنا والتحميد الحمد لله أدعيها بحتى دعاء مبزح أبزحوا لنا مالتي الرسول صلى الله عليه وسلم الفضل الرابع رابعي فضل خاني وهي أيام أفضل من أيام عشر رمضان الأخيرة فإن الإمام ابن القيم رحمه الله قال ليالي العشر الأخير من رمضان أفضل من ليالي عشر ذي الحجة وأيام عشر ذي الحجة أفضل من أيام عشر رمضان وبهذا يزول الاشتباه ويدل على أن ليالي العشر من رمضان إنما فضلت باعتبار ليلة القدر وهي من الليالي وعشر ذي الحجة فضل باعتبار أيامه إذ فيه يوم النحر ويوم عرفة ويوم التروية سبحان الله زم علماء طبعا ما شاء الله عليهم كلهم كميم زمارا مرونيرم ابن القيم انتايلو مالتيو ليالي العشر الأخير من رمضان يلو يتن مجرش عسرت معلتي عشر الأواخر ناي رمضان سي أفضل من ليالي عشر ذي الحجة كافتن عسرت ناي ذي الحجة زبلت أين يلو كاب عشر ذي الحجة وأيام عشر ذي الحجة دما أفضل من أيام عشر رمضان رمضان إذن عسرت معلتي دما كابناي عسرت ذي الحجة أفضل من أيام عشر رمضان كافتن عسرت رمضان متأرشتخا نسنز بلد آئن وبهذا يزول الاشتباه له ويدل على أن ليالي العشر من رمضان تنعسرت رمضان متأرشتا زبلد أتن ليلة القدر سلزلاتا وهي من الليالي وعشر ذو الحجة كافتن ليتتات مالتين وعشر ذو الحجة خانئي عسرت ذو الحجة أفضل باعتبار أيامه بتناي معلتتاتو زبلت أي خون منتاي لأنه يوم النحر لو زحر دلو معلت له يوم عرفة لو يوم التروية زبها الدمال لو مالتيو السخانئي تي التروياون أفتمت آخر قلت لنا مالتيو طبعا أفتمت آخر قلت يوم التروية زبها معناته يوم التروية يضاف يوم التروية كما ذكرنا في اليوم الثامن من شهر ذي الحجة ويقضي الحاج هذا اليوم الفضيل في منى أب منى زخدوا له معلتي يوم التروية زبهل وهو المكان الأول الذي يقضي به الحاج أول أيام الحج قبل الصعود إلى جبل عرفة قدمنا بعرفة مديابو زأتولوا بوتا معلتي شعو مالتها منى مالتي ويقصد بيوم التروية وهو اليوم الذي كان به سيدنا إبراهيم عليه السلام يتروى في أمر الرؤيا التي رآها بذبح ابنه النبي إسماعيل عليه السلام فكان ذلك اليوم هو يوم التروي بالنسبة إلى سيدنا إبراهيم صلوات الله عليه وسمي يوم التروية بهذا الاسم نسبة إلى التروي من مياه منى اليوم عرفة حيث كانت منى تعرف بمياهها القليلة فالناس يجتمعون حتى يرتوون من هذا الماء
لما بعد من أيام عظيمة ستقابلهم في يوم عرفة ويوم النحر. إذا يوم التروية زبها المالتي طبعا سيدنا إبراهيم تي رؤيا حلم مسرائي بزعبان إسماعيل كحر دويلو مالتيو ناي شعو أوان مالتيو أفتي منا عرفو نخساتيو مايكا مخنياتو حيال زخونة معالتي سلت بيوم زلو تي عرفة زديبلو تي زحردلو أوان مالتيو ولذلك أتأكبهم ماي ستيوم ناي مينا أقدم حجي تي ماي وحد ما ينيروامو أو يكبو نيرو مالتيوم إزي يوم التروية يبهال سلزي بخمزة أقميتو مالتي ابن القيم تي فضل خامس كأحم شيء تقم زلووناي إزي 10 ذو الحجة هي الأيام التي فيهن يومان هما أفضل أيام العام يوم النحر ويوم عرفة لحديث عبد الله بن قرط الثمالي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أعظم الأيام عند الله تعالى يوم النحر ثم يوم القر. كلتا معلتي زلوا معلت مالتي زن 10 معلتي زي انكا نسخات يوم عرفات اطوز بلولو تحاج مالتي وابتو غوبا ديبو وزحر دلو دحريو مالتي زين تنزبلص معلتي زلوان معلتاتين زين كلتا معلتس ابزن 10 زبلص معلتي كم زلوان مالتي. ويوم القر هو 11 ذي الحجة. يوم القر مالت كام بال10 حدا ذي الحجة مالتي لأن الناس يقرون فيه بمنى توم كلهم حجاج مالتهم أبمينا يعرفوا يستقروا مالتي قرار يقبروا من القر مالت قرار يقبروا له مالسي يعرفوا له لأنهم قد فرقوا في الغالب درجة بزحنا حج سرحوا التات زقبر جيرهم مالتهم من طواف الإفاضة والنحر واستراحوا وقروا وداديهم كلنا حج زقبهم قديتها وداديهم حاريدهم أبو يعرفوا مالتهم. وأما يوم عرفة خاني فالحديث عن عائشة رضي الله عنها قالت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول ما أرادوا هؤلاء. وقال صلى الله عليه وسلم خير الدعاء دعاء يوم عرفة. وقال صلى الله عليه وسلم صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. وهذا لغير الحج. أما الحج فالسنة في حقه الإفطار ليتقوى على الدعاء والذكر اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم فإن كان مفطرا يوم عرفة. وأما قوله النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة. فقال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى والصواب أن يوم الجمعة أفضل أيام الأسبوع ويوم عرفة ويوم النحر أفضل أيام العام وكذلك ليلة القدر وليلة الجمعة أي ليلة القدر أفضل ليالي السنة وليلة الجمعة أفضل ليالي الأسبوع. وصوب ابن القيم رحمه الله تعالى أن يوم الحج الأكبر هو يوم النحر لأن الحديث الدال على ذلك لا يعارضه شيء يقاومه. قال الله تعالى وآذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. ويثبت في الصحيحين ويثبت في الصحيحين أن أبا بكر وعليا أذن بذلك يوم النحر لا يوم عرفة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه بعثني أبو بكر في تلك الحجة في مؤذن يوم النحر نؤذن بمنى ألا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريانا. ثم أردف رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا فأمره أن يؤذن ببراءة. قال أبو هريرة فأذن معنا علي في أهل منى يوم النحر لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريانا. وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال يوم الحج الأكبر يوم النحر. قال ابن القيم بأصح إسناد. سلازي زي ناي يوم تي أيام زبلت كله خنا تحزو خلنا خمس ابن القيم زقولت أخ عملتيو قدمي أداني الدعاء زقبر خير الدعاء كم ترى صلى الله عليه وسلم زبولو مالتيو عائشة خجلت الله خلو مالتيو إلوا يعني يوم عرفاسي إزي تزبل كم تزق شرحنا يو تزبزح رب العالمين ناس أزوج أقول له سب كاب جهنم مالتيو قال أيكا ملائكة أب سماي
ناي مريت ناي الدنيا سماي وريدو سماء الدنيا إزبهال وريدو دمان ملائكة رأيوهم انتاي قبر الله انتاي خبلون يمتعهم يلو زقلس مالتي الله سبحانه وتعالى وتزبلت دعاء خير الرسول صلى الله عليه وسلم خير الدعاء دعاء يوم عرفة أفتي يوم عرفة زقبر له دعاء زبلت أيو عندنا خانتي زقوم حج زي خيد سب يوم عرفة ساتم كدعاء قبره الله ونحن خا أبوبتنا خوينا صيمنا خنوعل كلنا دما ناي زحلف عامة ناي مساء عامة ذنبي يغفر لنا مالته وهذا لغير الحج أما الحج في السنة زحجاجا يجن كفطر يتسنة زبلت مالته ولذلك ابن القيم قايلو يعني الرسول صلى الله عليه وسلم عبقال حديث خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة زبل حديث هلو يمش مسؤسي أي واقعني له قال الإمام ابن القيم رحمه الله والصواب أن يوم الجمعة أفضل أيام الأسبوع جمعة معلتي كابتن شوعات معلتي زبلت معلتي يوم عرفة خاني تزبلت معلتي تزبلت معلتي كاب عامت بملؤ يوم عرفة يوم النحر تزحر دول معلتن اتعرفة معلتن كان عامت بملؤ معلتي وكذلك ليلة القدر خاني أب عامت ملؤ خوينو تحنت معلتي أب رمضان ملؤ خوينو أب تنعسرت معلتي متقرشتا معلتي وليلة الجمعة زبلت أي ليلة القدر أفضل ليالي السنة وليلة الجمعة أفضل ليالي الأسبوع يعني ليلة القدر كاب عامت ملؤ زبلت ليتها وليلة الجمعة ليتنا الجمعة دما كاب ملؤ سومن زبلت معلتها وصوب ابن القيم رحمه الله تعالى انتايلو ابن القيم قات إمو مالتي انه تحج زبهالسي يوم النحر يوم الحج الأكبر كمتي الله سبحانه وتعالى زبله وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله أبزي آية سلسة سورة التوبة مالتي أبزي وانزي مالتي رسول صلى الله عليه وسلم مس حجج مالتيو خلاص نخل سب تزريبو دحر زعمت زي من مشرك مكة خياتو من كا اب حج طرحو خوينو طواف كيغبر مخنياتو قد مسلمنا طرحهم كوينوم طواف يغبرو نيرم نمنتا امكم زغبرو نيرم اتخدان ناسي ذنب سلا زغبرنا لو ناب رب خنقرب كلناسي بزي ذنب خنقرب يلوم سي طرحهم وصيوم طواف يغبرو نيرم مالتهم حجه حدا سبعات لو بخالق التراجم غيرهم زقربوا مالتهم لكن تحقيقات سب تم على دين إبراهيم سلزنبرو سلزفلط ومعسيا سلزغبرو نحنا نربس كملنا إنا خدانا تخدينا ذنب زغبرنا له خنقرب رحنا خنغبر لهم طواف سعي كله طرحهم يغبروا نيرم دحريو رسول الله عليه وسلم انت ايشو اواج اوصيو اوجي لهم نعلي تزارب يلو صوع يلوم مالتيو ونا ابو بكر يلوم نغيرهم دحر حجي مانم مشرك كياتو نام مكة مالتيو يوم عرفة يلو ابن القيم دحري مقدمة ليوم النحر لأنه اتي يوم النحر خاطي زحر دلو معلتها نسيو تحج الأكبر زبها المالتيو بين يديه فإن فيه يكون الوقوف والتضرع والتوبة والابتهال والاستقالة ثم يوم النحر تكون الوفادة والزيارة ولهذا سمي طواف الزيارة لأنهم قد طهروا من ذنوبهم يوم عرفة ثم أذن لهم ربهم يوم النحر في زيارته والدخول عليه إلى بيته سلازي ابن القيم كأني انتايلو بلو مالتيو تي معلتي يوم عرفة مقدمة اليوم النحر بين يديه يعني تي عرفة معلتي تقدم مالتيو نتي يوم النحر زحر دول معلتي نمنتي افتي يوم عرفة مالتيو او تطويلو دعاء زغبر توبة زغبر زلمن استغفار زحتت زدليو نجر نرب زحتت مالتيو دحريو مطرشتو النحر مسحاردو مالتيوم يملسو تكون الوفادة والزيارة يملسو نطوافنا بزيارة نام مكة يقبرو مالتيوم رب العالمين زنبو مسقفر لهم مستطهروا مسقريو تمليسهم طواف زيارة يقبرو مالتيوم الله سبحانه وتعالى أذن لهم به ربهم يوم النحر في زيارته النحر مسقبرو عندنا زيارة ناب بيت الله الحرام كقبرو سلازي فقدوا لهم بخمقو اتي يوم عرفان يوم النحر زبلت معلتي أب عمت كوينو يقلت لنا مالتيو
اتكال فضل زلو أب مصعي كفال كن قلصينا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.